الحكاية بتبدأ مع لي جينسي. لي بدأ يجهز معداته لأنه رايح الشغل، لكنه قبل ما ينطلق بطريقه سلم على ابنه الصغير وقعد ياكل مع عائلته في سعادة. بعد كده اتمشى لساعات طويلة لحد ما وصل للمزرعة اللي شغال فيها. لي يبقى صانع أوراق محترف، وهو ومساعدينه كانوا بيقطعوا الأشجار وبيغيروا شكلها بمهارة لحد ما تتحول لأوراق عالية الجودة عشان الملوك والأمراء يستخدموها. بعد كده بتنتقل بينا الأحداث لشابين مجهولين. الاتنين دخلوا واحد من مطاعم المدينة وطلبوا أكل، لكن الغريبة إن أول ما الأكل وصل فضلوا يقولوا إن طعمه مش كويس ورفضوا يدفعوا أي فلوس، لدرجة إنهم اتبلطجوا على صاحب المطعم ده. غير إنهم راحوا لمحل قريب وهددوا صاحبه بإنه لو ما دفعش ليهم فلوس هيخلصوا عليه تماما. وهنا بنعرف إن لي جينسي شغال بالمكان ده وكان مستخبي وحاسس بالرعب. في البداية صاحب المحل حاول يدافع عن نفسه باستخدام العصا، لكنه ضعيف وللأسف المجرمين مسكوه طحنوه هو وزوجته المسكينة. فلي اتعصب بشدة وهجم على واحد منهم. وهنا بيظهر ان لي مش صانع اوراق عادي، لانه كان قوي وماهر بالقتال. وكل ما الاتنين المجرمين حاولوا يسيطروا عليه ما كانوش قادرين، فاستخدموا السكاكين وحاولوا يقتلوه، لكن لي تفادى ضرباتهم وغفل واحد منهم خلاه يخبط دماغه وفقد الحياة. اما تاني مجرم استمر في القتال مع لي لدقايق طويلة لحد ما وصلوا لنهر قريب. وهنا حصلت حاجة غريبة جدا. لي بائع الاوراق المسكين وجه للمجرم لكمة واحدة بس دمرته تماما، فابنه حضر واطمن عليه في خوف شديد. بعد فترة قصيرة البوليس وصل عشان يحققوا في اللي حصل، واتفاجئوا ان مفيش اي جروح في اجسام المجرمين اللي ماتوا. ده غير ان باجو حضر هو كمان. باجو محقق ماهر وذكي، ولما دور في جثث المجرمين اكتشف انهم هربانين من السجن بسبب الوشوم الموجودة على جسمهم. فبلغ رئيس الشرطة، وهنا رئيس الشرطة قال ان لي جينسي بطل لانه قتل 2 مجرمين خطيرين جدا. لكن باجو فضل متعجب ازاي لي قتلهم بايديه بس وبدون استخدام اي اسلحة. ولما سأل باقي الناس عن لي قالوا انه راجل ضعيف ومسكين وعمرهم ما شافوه بيقاتل. فباجو راقب جثث المجرمين للمرة الاخيرة واكتشف ان واحد منهم مات لان عقله انفجر، فاستنتج ان لي استخدم تقنية كونج فو ممنوعة بتقتل اي حد بضربة واحدة بس، وعرف انه مقاتل رهيب لكنه مخبي اسراره عن الجميع وبيتظاهر انه ضعيف. بالليل لي حس بالحزن على المجرمين اللي ماتوا بسببه، لكن زوجته قالت انه بطل لانه انقذ الناس منهم. اما باجو قعد يفكر في لي طول الليل. وهنا بنعرف ان باجو كان مع اهله في مطعم، بس واحد من اعدائه سمم الاكل فوالده ووالدته ماتوا، لكنه نجا باعجوبة عشان كده بيضطر يحقن جسمه بمواد مهدئة من اجل ايقاف السم. تاني يوم باجو راح لبيت لي، واول ما وصل قابل زوجته فسألها عن مكانه. زوجة لي قالت انه مش موجود في البيت وراح الشغل. باجو حاول يعرف منها لي كان عايش فين قبل ما يتجوزها، فقالت انها ما تعرفش عن ماضيه حاجة لانها قابلته في المدينة من 5 سنين بس لما كانت بتصطاد سمك في النهر. بالوقت ده لي انطلق وسط الغابة وراح الشغل زي كل يوم، لكنه اتفاجئ ان باجو تتبعه وبدأ يتكلم معاه. باجو اخد لي لنفس المحل اللي قاتل الاتنين المجرمين فيه وامره يحكي ايه اللي حصل بالظبط. في البداية لي قال انه قاوم المجرمين بكل ما عنده وما قدرش يتصدى لهم لانه راجل ضعيف، لكن اول ما باجو حلل اثار القتال على الحيطان استنتج ان لي استخدم مهارته بالفنون القتالية لتدمير اعدائه وخلص على واحد من المجرمين بضربة فجرت قلبه. ولما باجو سأله عن المجرم التاني اللي اتقاتل معاه في النهر وازاي مات بضربة واحدة بس، لي قال انه كان محظوظ وما كانش يقصد يأذيه او ينهي حياته. طبعا باجو اتعصب بشدة ووعد نفسه انه يظهر ليه على حقيقته لانه ممكن يكون قاتل خطير ومتخفي بشكل راجل بسيط. لي اشتغل في الغابة وقطع اشجار البامبو، لكن باجو ما سابهوش في حاله ولاحظ ان طريقة تنفسه منظمة بشكل غريب، وده يثبت انه معلم فنون قتالية محترف. بعد كده حاول يشد منه اشجار البامبو ووقعه من مكان عالي عشان يختبره، لكن لي ردة فعله سريعة وقدر يتوازن على فروع واحدة من الاشجار بسرعة البرق ووقع في النهر بامان. اول ما لي خرج قال لباجو يسيبه في حاله لانه مجرد راجل بسيط، لكن باجو قال انه يعرف سره وهيكشفه لاهل القرية كلهم لانه ممكن يكون قاتل محترف. فلي فضل يضحك معاه. صديق باجو كلمه وطلب منه يسيب لي في حاله لانه ممكن يكون قاتل قديم لكنه اعتزل واصبح طيب. فباجو قال ان الحقيقة لازم تظهر باي تمن ولي هيتعاقب على كل الناس اللي قتلهم في الماضي. وصاحبه طلب منه ياخد حذره لان لي قوي وممكن يخلص عليه. بالليل
بالليل باجو راح عشان يتعشى مع لي وعائلته، لكن في وسط الاكل باجو سأله عن بلده وازاي وصل المدينة دي. في البداية لي قال انه من بلد اسمها ليهاو، ووالده كان شغال جزار لكنه بعد عن اهله بسبب مشاكل مع والده. واول ما وصل المدينة قابل زوجته بالصدفة وقرر يعيش معاها. طبعا باجو ما اقتنعش بكلامه وحس انه مخبي حاجة عنه، لكن الليل دخل عليهم وقرر يمشي ويقابله بعد فترة. تاني يوم كبير القرية عمل احتفال ضخم وكرم كل الشباب الصغيرين لانهم اصبحوا رجال وهيبدأوا العمل. فلي وزوجته حسوا بالفخر بابنهم وفرحوا بشدة. اما باجو كان بيراقب كل اللي بيحصل في صمت. وبعد الاحتفال لي اتكلم معاه كالعادة، وهنا حصلت المفاجأة. لي قال لباجو ان سره اتكشف واظهر انه هرب من بلده لانه كان مجرم. طبعا باجو سأله هو هرب ليه، فلي قال ان والده كان جزار واعطى مبلغ مال لاصدقائه لكنهم رفضوا يرجعوا الفلوس وبلطجوا عليه. فلي مسكهم طحنهم، ولانه قوي وماهر بالكونج فو قتل 2 منهم بالغلط واتحكم عليه بالسجن. في البداية باجو كان عايز يقبض على لي، لكن لي قال انه اتجوز وبقى عنده عائلة واولاد ولازم يعيش معاهم. طبعا باجو احتار بشدة وما كانش عارف يكشف سر لي للناس كلها ولا يسيبه في حاله، لكنه فقد اعصابه فجأة ومن غير ما يحس ضرب لي بالسكينة في كتفه، والجميع اتفاجئوا من اللي حصل. بعد فترة قصيرة صديق باجو قابله في البيت وقال انه حقق في ماضي لي وعرف انه ما قالش الحقيقة كاملة لانه كان فرد في واحدة من اخطر العصابات بالصين وارتكب جرائم ملهاش حصر. من هنا باجو قابل لي وسط الغابة وقال انه هيخرج من المدينة لان تحقيقاته انتهت. فلي اتمنى له السلامة وشكره لانه ما كشفش سره. طبعا باجو ما صدقش اي كلمة لي قالها وكان حاسس انه هيغدر بيه وهيخلص عليه في ثواني، لكن لي دله على الطريق للمدينة وسابه يمشي بامان. اول ما لي اختفى باجو جري بسرعة رهيبة للبيت لانه حاسس ان لي ممكن يغدر بيه في اي لحظة. للاسف باجو خسر كل فلوسه وهو بيحاول يكشف ليه على حقيقته، فاضطر يقابل زوجته وطلب منها مبلغ مالي كبير. وهنا بنعرف ان باجو قبض على والد زوجته لانه بيبيع ادوية مزيفة، عشان كده كانت متضايقة منه لكنها ساعدته في النهاية. بعد كده بتنتقل بينا الاحداث لمكان مظلم. في راجل كان حاسس بالرعب لانه قابل كونج. كونج يبقى قائد اخطر عصابة في الصين، وفضل يزعق لانه اخيرا عرف مكان ابنه اللي هرب منه زمان، لكنه اول ما ذكر اسم ابنه بنكتشف ان هو لي جينسي. تاني يوم الصبح لي كان بيحتفل في المهرجان مع اولاده وما كانش يعرف ان والده عرف مكانه او ان باجيو جمع ضباط بوليس وعايز يقبض عليه باي طريقة ممكنة. بس المصيبة الاكبر ان عصابة كونج والد لي دخلوا القرية وبدأوا يدمروا كل حاجة بطريقهم. ده غير ان في سيدة اقتحمت الساحة وقالت للي يعترف بحقيقته قدام الناس كلها. في البداية لي رفض يتكلم ويقول هو مين، فالسيدة كشفت انها والدته واظهرت للجميع انه ابن كونج اقوى مجرم في الصين كلها. لي هرب من والده لانه ما كانش عايز يشتغل معاه في الاجرام وقتل الابرياء، عشان كده بدأ يقاتل والدته ويدافع عن زوجته واولاده. في النهاية لي قدر يسيطر بالمعركة وخلص على واحد من افراد عصابة والده، لكنه حس بالحزن لان زوجته كشفته على حقيقته وكانت مصدومة بشدة. طبعا والدة لي ما سابتهوش في حاله وبدأت تطارده على اسطح المباني لحد ما وصل لحظيرة مليانة بالثيران. وهنا والدة لي قالت له يرجع ليها ولوالده لانه ابنهم الوحيد، لكن لي رفض وقال انه بيكره حياة الجريمة وعايز يعيش مع زوجته واولاده. فالاتنين اتقاتلوا ونزلوا طحن في بعض، ومع ان لي سيطر على والدته وهزمها بمهارة الا انه رفض يخلص عليها وسابها تعيش، فحاولت تغفله وتفقده الوعي. بس اول ما لي تفاداها الثيران اتجننت ودمرت حيطان الحظيرة. طبعا لي جري باقصى سرعته عشان ينقذ والدته من الوقوع بالنهر، لكنه وصل متأخر ووالدته فقدت حياتها قدام عينيه. بالليل زوجة لي جمعت كل ممتلكاتها وكانت هتهرب من المدينة هي واولادها، بس لي ظهر وهو مصاب بشدة من قتاله مع والده، فزوجته طلبت منه يهرب معاها من المكان المشؤوم ده، لكن لي قال ان طالما والده عرف مكانه مش هيسيبه في حاله الا لما يوصل له، وامر زوجته تهرب لوحدها عشان ما تتأذيش. طبعا زوجة لي حست بالحزن وفضلت تعيط بحرقة. اما لي شاف ابنه وفضل يعيط لانه ممكن يموت في قتاله ضد عصابة والده ومش هيشوفه تاني. للاسف ناس كتير من القرية توفوا بسبب هجوم عصابة كونج. واول ما باجو وصل مع واحد من الضباط اتفاجئ من اللي حصل وعرف ان لي هو السبب، فقال انه كان لازم يقبض عليه باسرع وقت. وهنا حصلت المفاجأة، لي ظهر وقرر يسلم نفسه لانه حاسس بالذنب، لكن باجو رفض يقبض عليه. واول ما الليل دخل باجو قال انه هيساعده لانه طيب وعايز يبعد عن عائلته الشريرة، فلي شكره بشدة. باجو قال
وقال انه اخترع سم ممكن يوقف نبضات القلب لمدة 15 دقيقة، وهيحقن ليه بيه من اجل خداع عصابة والده ويقنعهم انه ميت. بس اول ما العصابة تبعد هيحقنوا بالعلاج عشان يفوقوا من جديد. بالفعل باجو نفذ الخطة وقابل عصابة كونج وسط الحقول، لكن واحد منهم قرر يقيس نبض ليه عشان يعرف اذا كان حي ولا ميت. اول ما المجرم لاحظ ان نبض ليه واقف حس بالحزن الشديد، فبدأ يعيط عليه هو واصدقائه لان ليه اتربى معاهم. طبعا باجو حس بالقلق لان الربع ساعة قربت تخلص، ولو ما اتصرفش بسرعة هيموت بجد. للاسف باجو فقد اعصابه وحقن ليه بالعلاج، فليه فاق من جديد، لكنه اخذ السيف بسرعة البرق وقطع ايده الشمال، وقال ان الايد دي هي اللي كان بيستخدمها في قتل الابرياء، وبكده ما بقاش فرد في عصابة والده. في النهاية افراد العصابة حسوا بالغضب وقالوا للي انه ما بقاش واحد منهم ومشي وسابوه. بعد فترة قصيرة لي رجع لبيته، لكنه اتفاجئ ان كونج والده موجود مع عائلته بيهزر مع ابنه. في البداية زوجة لي اتفاجئت لانه قطع ايده الشمال، ولما والده شافه اتعصب بشدة، فلي عرفه انه ما بقاش فرد في عصابته وتركهم للابد. بس كونج عنيد وقال انه هيخلص على اولاد لي لانه خرج من العصابة. وهنا لي اتحرك بسرعة البرق عشان ينقذ اولاده وبدأ بالقتال مع والده الشرير. من الاول لي استخدم السيف الخاص بيه وهاجم والده بدون تردد لانه كان عايز يخلص على اولاده، لكن كونج قوي جدا ويعرف تقنية الرجل الحديد السرية وما كانش بيتأثر باي ضربات من السيف. وهنا بنعرف ان باجو بيراقب كل اللي بيحصل من بعيد وجهز نفسه عشان يحقن كونج بالسم، لكن اول ما كونج حس بوجوده كسر ارضية البيت واخرجه من مخبأه. فباجو حقنه بالابر المسمومة بس بدون فايدة لان جلد كونج حديدي والسم موصلش لدمه. اما لي استمر في قتال والده لدقايق طويلة، وللاسف كونج مسكه طحنه لان ايديه الشمال مقطوعة. في النهاية كونج انتصر بالمعركة الرهيبة دي، لكنه قبل ما يقتل ابنه لي باجو استغل ان السما بتمطر بشدة وان كونج مشغول. بعد كده حقنه بإبر حديدية وجهت الرعد لجسمه وخلصت عليه تماما، لكنه اخذ ضربة قوية دمرت اعضائه الداخلية وانهت على حياته. اما لي فقد الوعي من الالم، وبعد ايام باجو توفى ولي عزاه في حزن، لكنه فضل مع زوجته واولاده وتخلص من عائلته الشريرة اللي بتطرده في كل حتة. وده كان ملخص الفيلم. اشترك عشان توصلك اقوى الملخصات كل يوم، واشوفكم عما قريب باذن الله.